No one bag a mouth, cause we run the east, west, the north and south. Let them know so that them can get me out. Anything that them hear, I ونمشي يعرضني الحب خطف لي قلبي وزاد هرب. ونمشي يعرضني الحب خطف لي قلبي وزاد هرب. خلى عيوني شردة ومنين نشب حبة ما هي وردة عقلي تسلب. خلى عيوني شردة ومنين نشب حبة ما هي وردة عقلي تسلب. شي عجب لا تفيد عزيمة ولا طب ويكوي وناره باردة. ونمشي يعرضني الزين نادي دوما باشي. خلاي بين البنين جرحي ما يبراشي. ونمشي يعرضني الزين نادي دوما باشي. خلاي بين البنين جرحي ما يبراشي. ناديته وما رد عليا شبت نار وشعلت فيا. ناديته وما رد عليا شبت نار وشعلت فيا. حراقة نيران وقوية حليلي تكوي باردة. ونمشي يعرضني الحب خطف لي قلبي وزاد هرب. ونمشي يعرضني الحب خطف لي قلبي وزاد هرب. خلى عيوني شردة ومنين نشب حبة ما هي وردة عقلي تسلب. خلى عيوني شردة ومنين نشب حبة ما هي وردة عقلي تسلب. شي عجب لا تفيد عزيمة ولا طب ويكوي وناره باردة. ونمشي يعرضني خيالة خلى قلبي مايل. لا مرة جيت على بال عامل فيا عمايل. ونمشي يعرضني خيالة خلى قلبي مايل. لا مرة جيت على بال عامل فيا عمايل. متعدى حدايا ولا يهمه شوفوا بالله ما برد دمه. متعدى حدايا ولا يهمه شوفوا بالله ما برد دمه. نستناك ليه ما من فمك طفي النار الباردة. ونمشي يعرضني الحب طف لي قلبي وزاد هرب. ونمشي يعرضني الحب طف لي قلبي وزاد هرب. خلى عيوني شردة ومنين نشب حبة ما هي وردة عقلي تسلب. خلى عيوني شردة ومنين نشب حبة ما هي وردة عقلي تسلب. شي عجب لا تفيد عزيمة ولا طب ويكوي وناره باردة. ومنين نشب عقلي تسلب. وين نمشي يعرضني الحب. الحمد لله الحمد لله يا يا ربي. ربي. وين تمشي وزادة تعرضكم هي زين وعين وفنانة بكل المقاييس. ما تخافش من التجربة جديدة عايشك. والمغامرة. صوت رائع حضور قوي وإحساس عالي. هي واحدة من الفنانات اللي تربيوا في الرشيدية وفي الفرقة القومية. بدأت مسيرتها الفنية في عمر صغير. مطربة وباحثة في علوم الموسيقى. غنيت للعمالقة فرضت صوتها. غنيت كل الألوان الفنية. مسيرة فنية طويلة وما زالت متواصلة بتميز. ضيفتي اليوم نحبها برشا عايشك. الفنانة المتألقة درصاف الحمداني. نهارك زين. نهارك اسعد الايام يا غاليه. جينا بالجو هاك. حلو. وكنا حاطينها من قبل ما نبدا واللي داخل يشطح. شنو هي سر الفاز هذه؟ اول مره درصاف؟ اول مره. اول مره تحس انه غنيه من اغانيك
تشطح العباد حتى هما داخلين كي كان بهجه وسرور، هذاك الشيء يلزم. توا الناس محتاجه البهجه ومحتاجه بالحق معناتها الحب بأتم معنى الكلمه. الرومانسيات اوكي، الحاجات الباهيه، اما انا جافي انفي باش ندخل حاجه جديده، باش ندخل برشا فرحه، وهذاك اللي صار معناتها. دونك مبروك الغنية جديدة اللي هبطت البارحة بمناسبة عيد الحب. ايوه بمناسبة كل عام عيد وانت الحب. الحب يا درسان. يعيشك وانت زاده، وان شاء الله كل المستمعين ديما في حب ومش احلى من الحب معناتها. خلينا نحبوا بعضنا، وعلى الاقل الدنيا تتعدى بالحب، راهي كل شيء يتعدى كيف نكبروا قلوبنا ونمشيو هكا بفرحه اون بوزيتيف. سي تري امبورطون. فوالا، مغامرة وراها برشا جنود. اي صحيح. اللي هما الجنود ساعة معز التومي حبيبي اللي نحييه. معز هو المنتج نتاعي، وزوجته زادة عايدة وزوجته مريومة بيان سور، اللي هي أختك، اللي هي أختي مريومة. أما غير أنه نسيبي راهو معز فنان كبير برشا، وخدمنا مع بعضنا برشا حاجات، لحن، كاتب كلمات. معز ما شاء الله عليه، تمثيل، تنشيط، تلحين، غناء، كاتب وإدارة شاعر فنية وكاتب وشاعر. ما شاء الله عليه، 7 سناع والبخت طالع 5 وخميس حال. ما شاء الله على خويا. الوغ معز، دونك معز وقت اللي حبيت نخوض التجربه نتاع الانتاج الخاص، قال لي ندخلوها مع بعضنا التجربه هذه. قال لي انا ممن بيك ونحبك تدخل في حاجات جديده، في انتاج خاص، كيما يعني عندنا نفس التوجه معناتها، مشينا في نفس الجو مع بعضنا، وبدينا نختاروا في فريق العمل. الأغنية هذه الحب كتبها ياسين الحمزاوي، الشاعر الجميل ياسين الحمزاوي، ولحنها الفنان الجميل المبدع، ووزعها زاد كيف أمين قلسي. فوالا، دونك هذه مغامرة جديدة بالنسبة ليك، نظرا لالتزامك ديما في الأغاني وديما الطرب والأمور هذيك. دونك جو كيا ومزود وأمور تتسمى مغامرة الدرساف الحمداني. هي في نفس الوقت مغامرة، ولكن قعدت ديما ملتصقة بالستيل نتاعي معناتها. اما شنو معناها، فما حاجه مودرن، فما روح جديده. حتى الكليب دايوغ نحيي معناتها الكليب جرافيك عملوا امير الحمداني، اللي هو سي ان نوفو ستيل كي سامباتيك هكا، فيه جو، فيه حكايه، كله نيون فازات هكا، سي جون. مقتنعه به الكليب ولا كنت تخير انه لو كان جاي فما لي مويان تصور كليب عادي؟ والله شوف، نمشيو ديما في فكره، ومن بعد في الاخر تتخلق فكره جديده، وقلت والله هكايا خير. على خاطر لو كلاسيك عملته في يداني، فما أغنية قبلها هبطت عندها يمكن توا ابوبخي شهر. يداني زاد كيف في جو الغيطة وهكا ومزود وكذا وكل. اما مشيت في ستيل اخر، عملت لها كليب كلاسيك، وصورنا داخلي احنا لا محاله في استوديو، اما صورناه على بزو معناه يعني بفريق وعمل وكذا، ومخرج محمد الحرقافي. اما هذايا قلنا خليه يعبد، بيسكو في سان فالنتين حبيتها حاجه سامباتيك، مفرحه، قريبه للشباب، فيها دي كولور، فيها بهجه، فيها هذيك. علاش معناتها سيتي سا لو شوا. اختيار الالوان والجرافيك محليه حلو برشا. دونك تدخلوا توا على صفحه نتاع اليوتيوب، القناه نتاعك شين يوتيوب درساف الحمداني، تلقاو عامل 129,000 فيو من البارح لليوم. الحمد لله. حاجه مزيانه برشا. دونك حبوها تزيد هكا، ادخلوا واسمعوا. ما يسالش حتى كان تحطوا بعد شويه، بعد ما نكملوا نهار كزين، تعملوا شطحه كيا ونسخنوا شويه في اكزاكتومون. توا مش الدار ذيقه ارقصوا بالواحد، لا توا الكل خلينا بعض على بعضنا ما نرقصوا به. فوالا. سؤال تقليدي، عاده ان المنطقه اللي يغنيوا طرب كي يمشيوا شويه كيا للمزود، كيفاش صوتك اقوى من الغنايه؟ بداو تجيك التعليق هذايا درساف؟ لا والله ما جانيش التعليق هذايا، على خاطر الغنايه انا قصدت دار كبيره يعني. وقت اللي مشيت دقيت الباب على امين القلسي. وامين سي كيلكان كي سي يعرف كيفاش يحط معناتها الحاجات، الناس معناتها الحاجه الرزينه الدسمه واللي فيها دو لا ماتيير، مع لو كوتي انتر غيمي كوميرسيال، واللي هو يتسمع ويتحب وكذا. امين ومعاه ياسين الحمزاوي معناتها غامروا على انه درساف الحمداني اللي هي ليماج نتاعها كانت في الكلاسيك وفي الطربيات، تظهر في نفس الستيل
لكن معها كل بتيت توش هذيك جون مودرن كوميرسيال سي اون فو دير، خاطر برشا يتخيلوا كوميرسيال حاجه نيجاتيف، ما هو ماهوش نيجاتيف بالعكس. أي. يلزم تكون الاغنيه معناتها منتشره والناس تحبها وتسمعها وتعمل عليها كيف، ويحطوا تيك توك. يعني البارح انا تعملوا دي تيك توك على الغنايه نتاعي، فرحت برشا. حاجه مزيانه ياسر. انا صورت توا على التيك توك. يعطيك الصحه، ما باش نشوفوك قريب بالحب. انا جد لا شانس، انا بحذي المطربه بيدها وانا نعمل في التيك توك. يا عيني مش صوت مش مسجل. فوي التجربه اللي معناتها لحد الان نعتبرها ناجحه وماشيه في خط باهي. وكما قلت لك ديما نشكر الناس اللي تخمم معايا، خاطر مانيش وحدي قاعده نخمم، فما فريق كامل يخمم. مهم جدا انه تعمل ورشه وانا نسمع النصائح والاراء، ويعني راسي مش كاسحه معناها جو سوي كيلكان دو تري ماليابل. درصف الحمداني تلهيت اكثر بالشرقي، وهذا خليك تظلم شويه انتاجاتك انت كمطربه معناها في وقت طويل. اي ممكن طولت شويه باش قدمت الانتاج الخاص، اما والله كوثر كل حاجه تجي في وقتها بالحق. معناتها انا مؤمنه انه في حياتي، حتى في حياتي الخاصه، ديما نقول في العقل تو ربي يكتب، وقت اللي ربي يكتب تو تصير. اذا كان ما صارتش راهو مش وقتها. يعني ديما ناخذ وقتي باش نتامل ونشوف، ما نزربش. اما وقت اللي يلزم باش نضرب وقت الضرب صحيح نضرب ضرب صحيح موجودة. يعني هوني هذا هو. كان بحذينا نهار الجمعه سفيان الزايدي. اي سفيان اللي نحييه تحية كبيرة، وتحية على زاد على كليب جديد واغنية جديدة. قدم استقالته ديجا من الرشيدية. اي في بالي. دونك هو قال انه الرشيدية تاكل برشا وقت على حساب المسيرة، على حساب الانتاج. انت توافقوا؟ هو انا لاحظت اللي يعني شوف اي تجربه متاع تعليم وتحفيظ وتلقين واداره مثلا كورال او اداره اي حاجه تاخذ الوقت بالطبيعه، على خاطر الانسان الفنان يعطي من جهده، يعطي من وقته باش يقدم معناتها حاجه المؤسسه. وهذاك بالطبيعه هو حتى التعليم. يعني انا مثلا واحده من الناس ما نجمش نكون في مثلا انا استاذه تعليم عالي، ما نجمش نكون كان استاذه تعليم عالي فقط، لانه هذاك زاد ياخذ برشا وقت. يلزم تكون موجود بجهدك بوقتك. وسورتو الانسان كما سفيان ولا انا نرى من روحي زاد نعطيور من رواحنا برشا، على خاطر احنا اكاديميكمون بارلون نفهموها الحكايه هذيك، فنحبوا العطاء. فهمت؟ تاخذ وقت بالطبيعه. جوستومون جمعتك برشا ديوات انت وسفيان. فلا منها عرض الخامة. دوك مشيت أكثر الإيقاعات التونسية ماشية أكثر للفن الشعبي التونسي. هو هذيك كانت الثغرة، وإلا ممكن الحاجة اللي البارتي في البازل اللي يلزمها تتعبى في وقت معين. معناها تلهيت بالمدارس الشرقية متاع الطرب، عملت أميرات الطرب، غنيت أم كلثوم، أسمهان، فيروز، بربرة فيروز في فرنسا. فالتونسي قعدت محصورة شوية في الرشيدية في أوقات اللي كانت الرشيدية تقوم بحفلات معناتها شهرية، كنت معاهم بصفة منتظمة وكذا. اما حسيت اللي فما في التونسي زاد فما ما يتطور، فما ما يتقدم اوترومون، مش انا وحدي قاعده نقدم فيه. يعني فما برشا فنانين قاعدين يقدموا في التونسي بشكل جديد وحلو ومتطور بالاخص، معناتها اللي هو مواكب العصر ومواكب الاذن الجديده نتاع المستمع. سي تري امبورطون. ومعاه سفيان جوستومون الخامه مركز على هذا، معناتها مركز على دو ارتيست جون، يعني مغنيين اللي هما معاصرين لوقتهم، معناتها ماشيين مع وقتهم، اما في نفس الوقت اغاني جميله، معناتها حاجات شعبيه وحاجات تونسيه وحاجات يعني سا فا ايتر سا بازي سور سا يعني اكثر. انت ضد الناس اللي تعمل انتاجات شرقيه بحته؟ لا والله لا بالعكس معاهم. انا ماني ضد حد باش نبداو واضحين، يعني نحكي ورايك. يعني تقول انت فنان تونسي وانت كباحثه في الموسيقى، وهو تونسي بالاساس ويمشي يغني لسان شرقي وموسيقى شرقيه وكلمات اذا مشيت شرقية. معاه علاش لا؟ ما يسالش. علاش التوانسه يغنيوا الراب ويغنيوا اشكال وانماط اخرى، معناتها اللي يمشي معاه ستيل معين. فما فنانين يواتيهم برشا الخليجي مثلا وماشيين فيه، وتلقاها تونسيه ولا تونسي ويغني الخليجي، ما تقولش اللي هو تونسي وعايش في الخليج ومستقر وعنده معناتها دي سينكل وعنده دي البوم ما شاء الله علينا نحن في اللهجات. لا احنا ما شاء الله هكاك تلقى ساعات حتى في الاوروب معناها دي شانتور يغنيوا في الايطاليان ولا يغنيوا في ولا حتى في امريكا اللاتينيه، في امريكا كاريمون معناها فما اون شانتوز تونسيه تغني في امريكا ولا نسيت اسمها، اما كل نهار دخلت على الانستغرام نتاعها قلت واو
يعني ما اون ديري با تونسيه جمله لو ستيل ولا لا فاسون ديتر والغناء ومن غير حتى اكسون وكل شيء. فانا مع اللي يتقن حاجه يعطيه الصحه يعني. فوالا لو نقول لك توا غني لنا اللغه اللي تستحضرها توا ولا اللهجه اللي انت غنيت بها مش تونسيه، شنو تستحضر توا في نستعمل ميكرو ولا شنو نستحضر؟ هذه ما حضرتهاش، استنى خليني نفكر شوي. هو سؤال وليد اللحظه، ما انا شاهيه شرقي. اي انت شاهيه لله شهوتك على الراس والعين. باهي شرقي شنو نعملوا فيزيون بين شرقي وتركي، تحدي شرقي وتركي. Yüksek yüksek tepelere vurgunmasınlar, Sahrana ما بتنامشي لنا صحية ولا نايمة ما بقدرش yüksek yüksek tepelere vurgunmasınlar emanevi babacığım emaneni gözleri. يعني هكا حاولت نعمل ميكس صغير. والله يعطيك الصحة فريمون برافو معناتها. فاجأتني لا محالة ما ماتوندي با سا. جاب ربي فاجأتك. إذا تحضر شنو تعمل لنا درصاف الحمداني؟ دونك توافق برشا اللي يقولوا اللي ريبرتوار نتاع درصاف الحمداني كان ناقص شوية معناتها. كان ينجم يكون عندك ريبرتوار كبير برشا. صحيح قدمت حاجات قبل، يمكن حاجات قاعدة مفرقة معناتها. قدمت أغاني مصرية وقت اللي مشيت لمصر. عملت أغنية خديجية مع معز اللي هي قول آسف. حلوة برشا وعجبت الناس، وكنت ناقصة إنه الأغاني هذه الكل تتلم في مشروع اغاني خاصه يعني. هذا اللي توا بديت فيه انا، وان شاء الله ماشيه فيه بطريقه مكثفه معناتها. توا قلتك النهار قلت لهم تحبوا نعمل لكم كل جمعه اغنيه، نعمل لكم كل جمعه اغنيه. دونك عندك اما خافوا تقلقوا منا يعني بشويه بشويه. ما تقلقوش يا روحي والله، صوتك ما يخليش حتى حد يقلق. بارك الله، من احسن المطربين ومن احسن الاصوات اللي عندنا في تونس بيان سور درصاف الحمداني. معناتها التجاذبات في مسيرتك، مره هكا مره تجرب هكا، ما تخافش لا يهرب عليك جمهورك الكلاسيكي؟ والله لا، على خاطر في وقت معين خممت فيها الحكايه ولقيت اللي جمهورك يتبعك، يعني وقت اللي انت تفرض شخصيتك الفنيه جمهورك يتبعك وين ما تمشي، وهذا اللي صار معناها. وقت اللي يكون صوتك قوي زاد. اي هذاك علاش انا صوتي قوي ولا مش قوي؟ بيان سور عجبك شيء. هل في هذا شك؟ هذيك علاش هو اللي وقت لطف عليك نفدلك. جوستومون هو هذاك اللي في وقت معين انا تخوفت منه شويه حتى كي مشيت لفرنسا. وخذت التجربه نتاع الغناء بالفرنسي وقلت يا ندرا هذه، قلت يا اما نظلم روحي ومشيت فيها، والا باش نطلع جراد. وهذاك اللي صار في فرنسا معناتها. قدمت وخاطر انا كي نخدم حاجه نخدمها على قاعده فريمون، ما نستسهلش معناتها الموسيقى. مش قلت باش نجرب لا مش هكاك كيما جا فريمون. اي بعد دراسه ونشوف روحي انا ننقد روحي برشا راني معناتها. ما نرحمش روحي، ما نستناش حتى يقولوا لي بيان سور جاكسبت كيف يقولوا لي الناس او اقاربي ولا عباد تخدم معايا ولا كذا، لكن انا قبل كل شيء عندي انوي كريتيك على الاخر. ولو فات اللي انا زاد دارسه الموسيقى وعندي فوالا باحثه في الموسيقى دونك عندك فكره اكثر حتى من الشخص العادي. قلت مره انا لست مطربه النخبه. يقلقك انك تكون مطربه النخبه؟ هو مش يقلقني، لا بالعكس هذا شرف لي. فما ناس يتمنيوها اي فما ناس ما نجموش يكونوا مطربين نخبه، حاولوا اما ما نجموش. شوف هو الباهي انك تكون مطرب يعني كل الجماهير معناتها، انه يكون عندك ان بيبليك عريض معناتها. هذاك اللي يتمناه كل مغني. انا في فتره
يعني حبيت اني نقعد في الكاز دو كونفور نتاعي، على خاطر وقتها حاجتي باك الستيل هذاك. هذاك الجو هذاك كان لي بمثابه التكوين معناتها ليا انا. جافي بوزوان ديتر فورمي بالكدا في الانماط الكل. تعاملت مع فنانين من ايران، من تركيا، من انواع واشكال، من تونس في الصوفيات، في الطرب، في المالوف، في الاغاني الاندلسيه، حتى في المغرب العربي مشيت المغرب والجزائر يعني خلطت الانواع الكل وحبيت ندخل في الجو الكل، فلامينكو، جاز. حبيت في الوقت هذاك نفسيتك قالت لك درصاف اركش غادي. جافي بوزوان دو سا. علاش؟ والله خاطر شنو هي النفسيه الفنيه اللي خليتك تقول تيان انا نحب نركش غاديكا في فتره معينه؟ صعيب برشا انك حتى ولو باحثه في الموسيقى ما تتكشف على موسيقات اخرى من عوالم ثانيه. اي صحيح. في فتره معينه ممكن انا بيدي معناتها شخصيتي زاده الافي بوزوان باش تزيد يعني كيما نقولوا احنا كنت في شومان انيسياتيك تقول عليا هاك الماتر صوفيا اللي ماشي وقاعد يكون حتى لين الشخصيه الفنيه وشخصيه درصاف تكتمل بصفه كامله باش انا نقول توا تراه شنو الانتاج الخاص اللي نجم يواتيني. وهذاك اللي صار في فتره ما عرفتش شنو وين باش نمشي بالضبط، يعني شنو باش نغني اكزاكتومون. كما قال يقول لي معز، يقول لي كل شيء يتغنى وكل شيء يتعمل، توا لازمك تلقى روحك. وهذاك اللي صار معناتها. انا في فتره قلت له سي بون، لقيت روحي، لقيت انا شنو نحب معناتها. انا باش نفرض نفسي يلزمني نكون انا ساعه مقتنعه بذاتي ومقتنعه من داخل بانا شنو نحب نقول وشنو نحب نقدم للناس. لو يقولوا لك تجربه مع رابر يا ريت، وانت ديجا انت حبيت تغني مع رابر وقلت يهمني انه بالكشي نعمل مع علي، بالكشي مع بلتي. اي افيك بليزير. انا توا الراب في تونس ولا تخدم برشا معناتها. جات في فتره مازالوا حتى هما ما همش فاهمين وقاعدين يعني لي رابور بيدهم قاعدين يفركسوا في رواحهم ويجربوا كذا. توا تحس اللي فما اون جينيراسيون ثبتت وجودها معناتها، فما اون ايدنتيتي في الراب، وهذا اللي يعجبني. انا خاطر مانيش مسكره معناتها، جو سوي اوفيرت ا تو لي ستيل. ودايوغ في فرنسا ولا في امريكا نسمع الاشكال والستيل الكل معناتها نتاع الموسيقى. فالراب زاد حاجه حلو وقت اللي تخدم بالكدا كأي موسيقى. انت ديجا تكتب سلام بالكدا، الحاجه اللي العباد ما تعرفهاش بوتيت هو قريب برشا للراب. وتعرف نحب الكتابه. نحب الكتابه، نحب اللغه اللي مكتوبه مليح، ولا ميتافور والصور الشعريه والحاجات، يعني حاجه تمسني من داخل، نحس اللي يقول واو كيفاش لقاوها هالفكره هذه ولا جودمو هذه، كيفاش يعبر عليها، كيفاش نجم يخرج احساس ويعبر عليه. انت كيفاش تعبر في السلام درصاف؟ لو كان تعطينا هكا لمحه ماكش حافظه. صعبت عليا يا كوثر اليوم. حسيتك جايه في الباك اليوم. في الباك. سلام والله فما اغنيه غنيتها انا قبل. سلام كتبتها انت؟ كتبتها انا. اسمها زوجة مثالية. حلو. نعرفش كنت تعرفها. البارح عيد الحب كلها زوجات مثالية. هي سامباتيك وتعبر على كالجري نتاع المرأة مسكينة ملي تقوم. 6 متاع الصباح نقوم نجري للأولاد، عيش بنتي قوم عيش ولدي نهار راح، زوجي في 7 نومة نقوم ونسيتها. يا ولا محليها. 6:30 سياح وعيات في بيت الأولاد، ماما قولوا يعطيني كراستي، أعطيها لا نقول البوك 7 نسيتها والله نسيتها ديزولي. أما لازم نهار نحضرها. كان جيت مستحضرتها شوية. هي زوجة مثالية تحكي على حياة الزوجة ملي تقوم 6 متاع الصباح في الآخر تقول قمت بواجباتي الزوجية وكهو في بالي هكايا، فماش ما يقولوا عليا امرأة مجدية. ولا محليها حلوه برشا. تقعد مسكينه تجري نبعثها لي مزيانه برشا وحلوه هكاك. هذه حاجه سامباتيك خدمتها مره وغنيتها مره في حفله تعديت حلوه برشا. فوالا دونك نهديوها لهم، نهديوها لكل مرأة تونسية ونهديوها للمرأة المجدية وحتى اللي مش مجدية، والمرأة اللي تعب اللي تسعى باش تخدم وتربي صغيراتها ونبعثوا لها برشا حب وبرشا بوسات. فوالا. لو ما كنتش فنانة درصاف، لما كنتش مطربة، نجم تكون رسامة مثلا؟
صحيح هذا. اي نحب برشا الرسم ودايوغ دخلت نقرا في الرسم السنه. هاي وقتاش بديت قالوا لك وقتاش؟ توا عندي يمكن شهر، ما عنديش برشا. معناتها اكتفيت من انك تكون عصاميه، قلت برا خلينا نمشي نشوف القواعد اي خاطر انا الوالد يرسم، نحييه بالمناسبه رشدي بي حيوه برشا. حيوه ماماتي زاده بيوته. كان رسام هو قبل، والتوا هكا ساعات يضرب ضربات، وكنت في المحفوظات ديما نمشي نجي له بابا ما نصور لي يصور لي هو كل زيلوستراسيون ويعاونني ساعات هكا يوريني وكذا. حتى بشويه بشويه بديت وكل حكايات كل لي بيرسوناج نتاع ديسان انيمي، ميكي ولا دونالد ولا ما شنو روجر رابيت كذا. ومن بعد وليت دخلت هكا في حاجات اخرى، نحاول هكا نرسم دي بورتري كذا. اما ما تلهيتش بها الباسيون هذيك، خاطر جافي با بوكو طون، ونحب برشا حاجات انا في ديما ننقز من حكايه لحكايه. كي كبرت قعدت لي الحكايه في قلبي، قلت نحب نتعلم الرسم على قواعده، وسورتو لا بانتور، معناتها بانتور الو بانتور على لويل. ودخلت نقرا، ودايوغ نحييها ستي نعيمه اوبا متخس نعيمه اللي نحبها برشا، خاطر ياسر بالها واسعه معايا وتشجعني برشا برشا. درصف حمداني كي تبدا في الدار، شنو الهوايه نتاعك ابار الغناء والعزف والرسم؟ لا دانس. نحب الشتيح برشا. فهمتنا. دانس والله شنو؟ نشطح رقص شرقي، نشطح سلسة. نحب برشا لي دانس ا دو، معناتها لي دانس اللي فيهم دي جيست نتاع ان كوبل، معناها سالسا ولا بون التانغو ما جاتنيش فرصه، اما نحبه برشا، نحب نتفرج. وكل لي سكي سور غلاس هكا جادور الحكايه هذه. مش سكي، شو اسمه هو، باتيناج سور غلاس. وكل لي موفمون ولا لا غراس نتاع لي دانسور، وكل تظهر لي حاجه كبيره ياسر لا دانس، كيفاش الواحد ينجم يتحكم في بدنه، ولا لي كوريغراف سي اكستراوردينير. سينون نطيب. هاكا قاعده نشم في ريحه بنينه من قبيله من قبيله نشم في ريحه بنينه نتاع الشيف، غادي يحضر لكم في حاجه بنينه برشا. نطيب بالكيف انا، مش ديما بيان سور، كان ماما تسمعني تقول تعرفها الحكايه هذه. موضوع شائك لكن نحاولوا نختصروا فيه شويه، هو شائك الموضوع للاسف الشديد، معناتها تطرح برشا مرات حتى عليك انت. هو غنائك في مع الكيان الصهيوني والتطبيع وكل فزات اللي انت والله شائك وممل، والله ممل، ولا تعرفش علاش للاسف الشديد. تعرفش علاش يا كوثر؟ خاطر وليت تو حتى نحكي مع برشا فنانين صحابي ولاو اللي يحبوا يتكيوه بحكايه، اللي عنده حكايه على حد يطلع له التطبيع والاسرائيل والكيان الصهيوني. فوالا احنا عندنا كاتيجوري معينه قاعدين يتفرجوا فينا، واللي ممكن يتفرجوا فينا احنا ما يتفرجوش في ديزيميسيون اخرين. دونك ما يصيرش نفسروا بيان سور. انت قلت من خلالي انا حبوا يضربوا الرئيس، والله هذا حسيت في وقتها، خاطر جات جوست لو لوندوم في ليلتها، مش حتى نحييه الرئيس قيس سعيد، خاطر انسان معناتها انا ما ريتش منه حتى شيء خايب. والتكريم جاني، كان ينجم يكون هو، كان ينجم يكون يعني مش شخص رئيس اخر، كان ينجم يكون اي رئيس اخر. هو مهتم ياسر بالقضيه الفلسطينيه، اكزاكتومون، فحبوا يفبركوا الحكايه هذيا، جات الحكايه والتطبيع والشعار والتطبيع خيانه عظمى. دونك السيناريو المحليه اللي جاي معناتها انه هو معناتها ضد التطبيع ومع القضيه الفلسطينيه، مشى يكرمك تيان برا فما اللي ضده هو باش نقولوا كاينه هو قاعد يشجع في الناس اللي قاعده تغني مع الكيان الصهيوني. اكزاكتومون، اللي ضده هو السيناريو، هذا هو ما شاء الله اللي ضده هو سياسيا، معناتها حتى كي السيناريوهات هذوما، خاطر عندنا مش منظم نتاع سيناريوهات في المسلسلات، قدوهم اكتبوهم. والله حاجه غريبه. تعرف انا من الاول قعدت نغزر بيتا، حتى لين صحابي بعثوا لي حاجات، يعني شفت حتى ناس دي نون كونو راهو معناها بطريقه عشواء هكا، معناتها كلي بتشنج. حتى بعثت لهم دي ميساج باغريسيفيتي، قلت لهم مامان انت متاكده ولا متاكد من هالمعلومه؟ معناتها منين جاتك؟ راني ومن بعد تدخل تلقى شبكه كامله نتاع ناس يصبوا في بعضهم. فهمت عاد انا بديت نحلل وكذا، لقيت اللي باش يضربوا راس براس، تظهر الحكايه هذيك وطلعت انا بعد عملت انا فيديو نتاع التكذيب ونتاع فسرت الموضوع وكذا وكاهو. يعني اللي يحبني يعرف في ريوسهم يحطوه في ريوسهم. بيان سور قاعده تصير كل يوم الحكايه. فوالا في الختام المطربه الجميله الرقيقه درصف حمداني، شنو تقول؟ الوقت طار معاك للاسف الشديد. والله حتى انا ما شفتوش كي تعدى. نحب نقول ميرسي، واول مره نتعدى في تلفزه تي في، نحيي الجمهور اللي يتفرج فينا الكل.
نقول لهم ان شاء الله عيدكم ديما حب، وان شاء الله ايامكم الكلها حب، ونحييك انت يا كوثر، نحبوك برشا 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 راهو. عايش. وان شاء الله يا ربي نشوفوك ديما متألقة وجميلة. عايشك حبيبي. جديدك يعيشك. ما بعد عيد الحب؟ والله ان شاء الله توا فما تفكير ان شاء الله في رمضان. أي. اكيد لازم نقوم بحاجات هكا، اعمال جميله لرمضان باش نكون موجوده بقدره ربي. نتمناو زاد الحفلات ترجع، والعروض المسرحيه والثقافيه والاشياء هذه الكل، خاطر من غير ثقافه راهو الفنان ما يسوى حتى شيء، من غير حركيه معناتها اون ديناميك ثقافيه. وان شاء الله يا ربي يفرج علينا هالبلاء هذا ونرجعوا نعيشوا كما العاده ان شاء الله. شكرا يفضلك. المطربه الجميله درساف الحمداني. عايشك. الناس وكان لنا شرف عظيم وجودك معنا في يعيشك. نهارك زين. اش قعدنا نحن؟ قعدنا كان دريساج قبل ما نمشوا للدريساج. محمد نهارك زين محمد، شفت ما نخليهش في قلبي. تسويت للدريساج.